مباراة استعراضيه، مش مباراة موت او حياة. لازم نكونوا في يعني عند خوتنا هنايا في البقاع المقدسه، لازم نكونوا في الهمه باش نسوقوا لكرة القدم الجزائرية هنايا عند خوتنا في السعوديين، ونكونوا في المستوى باش نديروا مباراة تليق بالسمعه تاع الفريق تاعنا، تليق بالسمعه تاع الكره الجزائرية.